السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. خوتي خواتاتي، اليوم غنحضروا كيكة رمضانيه وكيكه باردة كتجي من هذاك الشعر رفيع المذاق يا سلام والمنظر يا سلام. نتمنى خوتي تجربوها وتعجبكم ان شاء الله مع خوتي خواتاتي الطيبين الرائعين. دابا ندوزو للمقادير. بسم الله على بركة الله. معنا جوج بيضات، 3 د المعالق ديال الشوكولا مور، كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، جوج خمارات وجوج فانيات والطحين على حسب الخليط. مع خوتي خواتاتي بقاو معايا نوجدوا الكيكه. بسم الله على بركة الله. مطلوق اخوتي غادي نخويها في الطاوه ان شاء الله. عندي هنايا جوج طاوات صغارين غادي نديرهم فيها جوج طاوات هادو. بسم الله على بركة الله. دابا خوتي عنديهم الفرن ان شاء الله. الفرن على عافية مهيله، نشعل عليهم عافية مهيله من تحت يتحمروا شوية من تحت، ونشعل عليهم من الفوق يطيبوا، ونشوفوا الشكل ديالهم ان شاء الله مع خوتي خواتاتي طيبين رائعين. خوتي خواتاتي الكيكه هي طابت. خوتي هانت خوتي غادي ندوز نقلبها مع خوتي ان شاء الله. جات مفشفشه وجات كيكة من هذاك الشعر رفيع خوتي، ودغيا طابو ما خداو ليا شي الوقت بزاف. خوتي غندوزو نحضروا الكريمة flan. بسم الله على بركة الله. معنا خوتي هنايا يطرو ديال الحليب، يطرو ديال الحليب خوتي. بسم الله على بركة الله. كاس ديال العنبه ديال الماء، 4 د المعالق ديال السكر. السكر كيبقى على حسب الذوق وعلى حسب كل واحد واشنو كيبغي. اللي بغى ينقص من السكر يدير غير 3. بسم الله على بركة الله. 4 د المعالق انا درت ديال السكر. معايا هنايا طحين ولا مايزينا اللي كان خوتي، 4 د المعالق كبارين. كنخلط هادشي مع بعضياتهم مزيان. معايا جوج شاشيات ديال الفلو خوتي. دابا خوتي خلطت كريمة flan مزيان. دابا غادي نحطها على البوطه حتى تطلع ليها الغليه ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. هانت اخوتي. كيجي خطير، كيجي رائع، وكيجي من هذاك الشرفيع، الروايح ديال ال flan كتجي من هذاك الشرفيع اخوتي. هانتوما تقريبا يطلع عليه الغليه. هانتوما اخوتي الكيكات جاو من هذاك الشرفيع اخوتي، جاو رائعين. انا ما غادي يلا نسقيهم لا والو اخوتي، راه جاو مفشفشين بزاف. واللي بغى يسقيهم راه كيسقيهم بالحليب ولا بالقهوة ميسكافيه، قهوة سريع الذوبان ولا اللي كان خوتي. طلعت لي الغليه، عندي له شوية الكراميل وغادي نخلطو. اختي دابا طفيت عليه البوطه ان شاء الله. خوتي خواتاتي الكراميل هو واجد، غادي نخويه دابا خوتي في الكيكه. بسم الله على بركة الله. انت خوتي كيجي رائع، درت ليه الكراميل وعطى روايح ما شاء الله خوتي. نتمنى خوتي تجربوا هاد الكيكه الرائعة وتعجبكم ان شاء الله. راه سهلة وكيكه رمضانيه كتجي رائعة، نتمنى تجربوها خوتي وتعجبكم ان شاء الله. دابا خوتي بقاو معايا حتى نقدموها ونشوفوا الشكل ديالها والمنظر النهائي مع خوتي خواتاتي. دابا غادي نخليها تبرد شوية ونقدمها مع خوتي. خوتي خواتاتي الكيكه كيف جات؟ جات كيكة رائعة وكيكه باردة ورائعة وكيكه رمضانيه من هذاك الشرف خوتي. نتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله خوتي خواتاتي. دابا خوتي ندوزو نقسموها ونشوفوا الشكل ديالها والمنظر ان شاء الله مع خوتي خواتاتي. دابا خوتي انا قسمت الكيكه، نسحب التليفون كان كيصور ساعة خوتي ما كانش كيصور ليا. غادي نهز الكيكه، انا قسمتها خوتي. نتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله. جات كيكة رائعة والمذاق يا سلام والمنظر يا سلام والنكهه ديال ال flan بالكراميل خوتي. هانتو خوتي كيف جات رائعة، كيكة رمضانيه. شوف الجنيبات كيف دايرين، راه ما رشيتها لا بحليب لا والو، اللي بغى يرشها بالحليب كيرشها. وبسلامه خوتي خواتاتي، نتمنى تعجبكم الكيكه الرائعة السهلة واللي ما خدت لياش الوقت بزاف. بسلامه خوتي حتى الفيديو جديد ان شاء الله.